أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا سبحان الله. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. سبحان الله سبحان الله. بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. سبحان الله سبحان الله. من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة سبحان الله سبحان الله. وأولئك هم المهتدون. سبحان الله. صدق الله العظيم.